السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت باش نشارك معكم البسطيله كيف ما كتشوفوا من العنوان. انا جيت دابا للمارشي باش نتقضى ليها الحوت اللي غيخصها. تبارك الله هذا النهار كان الحوت موجود وكان الحوت جديد وبالكثره. كيف ما كتشوفوا حنا مهديه عندنا في قنيطره، يعني فيها الحوت موجود تبارك الله، وفيه جميع الانواع، يعني خذ الحوت اللي بغيتي وبالصحه والراحه. حنا دابا ان شاء الله غادي نشارك معكم البسطيله. هذا النهار جيت نتقضى ليها الحوت وناويه ندير حتى واحد شلاضه د الحوت، جيت نتقضى ليهم شنو خاصهم. دابا ندوزو للمقادير اللي غيخصنا في البسطيله. هي الاولى وان شاء الله شلاضه غادي نشاركها معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. باش ما يجيكمش الفيديو طويل. دابا هنايا في المقادير غنحتاج الضامه ديال الكنور. بالنسبه للناس اللي ما كتبغيش الضامه ديال الكنور يمكن لهم يديروا العطريه ديال الحوت. عندي هنايا سكينجبير والبزار، سكينجبير معلقه ونص كبيره، وعندي معلقه صغيره ديال البزار. عندي التحميره والخرقوم، معلقه كبيره ديال التحميره ومعلقه صغيره ديال الخرقوم، راس ديال الثومه، جوج حامضات معصورين، الهريسه. عندي ربطه ونص ديال المعدنوس، ما كنديروش القزبور. عندي هنايا نص كاس ديال الزيت مخلطه بين الروميه وبين البلديه. عندي لاصوص صوجا وجوج باكيات ديال الشعريه الصينيه بطبيعه الحال. هنايا الشرموله د الحوت راها معروفه كيفاش كنصايبوا ليها، يعني راه نفس لي زيتاب ونفس كل شيء، غير انا بغيت نشاركها معكم بلا ديتاي. عندي هنايا المعدنوس كيف ما قلت لكم، غندير معاه الثومه. جميع المقادير غادي نديرهم. غادي ندير هنايا الحامض واحد 4 ديال المعلقات، معلقات كبار كيف ما كتشوفوا. غادي ناخذ سكينجبير والبزار غادي نديرهم كاملين. غناخذ التحميره والخرقوم. بالنسبه هنايا تشوفوني ما درتش التحميره كامله على ود نشوف كيفاش غادي يعطيني القوام في الاخر، عاد ديك الساعه غادي نضيفها. غادي ناخذ هنايا الحار. بالنسبه للناس اللي ما كتبغيش الحار ما يكثرش منه حتى يذوق الشرموله. الا جاتو حاره اللي كيعجبهم الحال اللي كيعجبهم عفوا الحار يخليوها. بالنسبه للناس اللي ما كيعجبهمش الحار يضربوا ويقيسوا، يعني ما يكثروش. حتى الا بغاو يزيدوا شي حاجه ديك الساعه كيبقاو هما كيتحكموا فيها. هنايا بالنسبه لاصوص صوجا درت واحد 3 د المعالق حتى ل4، حيت من بعد عاد غادي نزيد. عندي هنايا الزيت درتها كامله، ولكن حتى غنخلط عاد غادي يبان ليا واش غنزيد الزيت ولا لا. ولكن هنايا زدت واحد ربع كاس ديال الزيت الروميه. كيف ما قلت لكم حتى كتبقاو تخلطوا عاد ديك الساعه كتبقاو تزيدوا المقادير اللي بغيتو باش كيجي داكشي هو هذاك. هنا ضفت الضامه ديال الكنور ديال الحوت. بالنسبه للملحه تشوفوني ما درتهاش حيت كنور مالحه ولا صوص صوجا مالحه، حتى كتذوقوا عاد تزيدوا الملحه. بالنسبه للحوت هنايا خديت المرنه تكون الكبيره الغليظه، كنقولوا ليه صوبها لينا هكا فيلي. 2 كيلو ديال الكروفيت وكيلو ديال الكالامار. بالنسبه للناس الكالامار اللي بغى يقطعوا اللي بغى يخليه بحال هكا رونديلات يخليه. هنايا خديت 2 باكيات ديال شامبينيون نوار. بالنسبه للكروفيت هذا هو القشور ديالو ما كنلوحوش، كنخليوه حيت غادي نحتاجوه غادي نخدموا به. ندوزو ان شاء الله دابا نشرملو الحوت. هنايا المرنه كنبداو بها هي الاولى، حيت هي اللي خاصها تشرب مزيان العطريه، ومن بعد كندخلوها للفران. يعني كتاخذ لينا الوقت. كنبداو بها هي الاولى، غنشرملوها مزيان كيف ما كتشوفوا على هاد الطريقه. هنايا فرقت درت 2 طاوات باش يقدوني. هنايا درتها في هاد الطاوه وعاد الطاوه الثانيه. غندخلوهم للفران لدرجه 280 درجه من التحت ومن الفوق، باش ما كنخليوش الماء تطلق لنا الماء في الفران. ما خاصهاش تطلق لنا الماء، حيت خاصها دير نص الطيبه طيب لينا عفوا كامله في الفران. عاد من بعد كنجبدوها كنخليوها تبرد واحد شويه. عاد من بعد كنبقاو نحيدو نقيوها من الشوك، حيت هي راكم عارفين فيها الشوك، ما يمكنش نديروها في البسطيله فيها الشوك، يعني خاصها ضروري تنقى. هنايا ندوزو نشحرو ان شاء الله الكريفات والكالامار. كنديروا الزبده كنديروا زيت الروميه وزيت البلديه باش الزبده ما كتحرقش لينا. وخلاص راه الفيديو شارح راسو. نخليوها تذوب مزيان الزبده، وغنضيفوا عليها هنايا
الكروفات. نخليوه يتشحر شويه في ديك الزبيده والزويته. غنضيفوا عليه داك الشرموله اللي سبق لينا وفرقناها، حيت فرقنا كيف ما قلت لك كيف ما شفتوا معايا 3 ديال التفريقات، ديال وحده ديال الكروفات، وحده ديال الكالامار، وحده ديال الشعريه. وفي نفس المقله غادي نضيفوا عاوتاني الزويته والزبده. نفس الطريقه نفس العمليه اللي درناها في الكروفات غنديروها في الكالامار. غير هو الكالامار واحد الحاجه الا فتوا ليه دقيقه فوق العافيه بحال كيقصح لكم وكيبقى يتكنزز لكم، ما كيجيش رطب. يعني حسبوا ليه دقيقه بالضبط، حيدوه من فوق العافيه. نضيفوا ليه الشرموله اللي كنا وجدنا ليه وكنحيدوه دقيقه من فوق العافيه وكنحيدوه. هنايا القشور ديال الكروفات كيف ما سبق قلت لكم كنسلقوهم وكنديروا فيهم كناخذوا الماء ديالهم وكنديروا فيها الشعريه حتى كتطلق، ومن بعد كنقطعوها. خلاص طريقه الشعريه راها معروفه، يعني ما كتحتاج على انني نوريها لكم. يعني كتشدوا الماء الكروفات كيكون سخون كديروها فيه كتخليها كتطلق، كتصفيوها ما تخليوها غير تعجن، وكتبقاو تقطعوها طريفات صغار بالمقص. هنايا الشامبينيون شديناه نقيناه غسلناه عفوا في الماء بارد مزيان، حيت راكم عارفين كتكون فيه الرمله. ومن بعد كنشدوه وكنرقدوه في الماء سخون باش كيتطلق وكيتنفخ. وهنا درنا ليه زويته وزبيده كيف ما شفتوا، وكنديروا ليه زويته وزبيده وكنشحروه وكنزيدوا عليه شويه ديال العطريه، شويه ديال عفوا شويه ديال هاد الشرموله ديال الحوت، وكنبقاو نشحروا فيه شويه على هاد الطريقه هذه. صراحه البسطيله راها ساهله ديال الحوت، غير هو فيها بزاف ديال لي زيتاب. انا بغيت نشاركها معكم هذا النهار ان شاء الله. هنايا كيف ما كتشوفوا ضفت الشعريه ديالي اللي كيف ما قلت لكم درت ليها الطريقه اللي قلت لكم. كتصفيوها الماء وكتخليوها فيه وكتقطعوها نشحروها مزيان. وهنايا غادي نذوقوا واش ناقصها البسطيله ديالنا شي حاجه او لا. وهذا الماء هذا لاصوص اللي ساينت حتى نوريها لكم. الكروفات اللي شحرناه كنحطوه يتسقطر، داك الماء اللي كيهبط منه هو اللي كنضيفوه على الشعريه باش كتزيد تشرب لينا ديك العطريه وديك لاصوص ديال الكروفات. هنايا صافي غادي نبداو ان شاء الله نعمروا في البسطيله ديالنا. عندنا هنا المرنه، الكروفات، الكالامار، الشعريه ديالنا. خدينا شويه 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 من الحوت وضفناه في الشعريه وكنخلطو مزيان باش الواحد فاش كتقطعي ليه الطريف كياخذ منه حتى الطرف ديال الحوت، كتجي هي عامره داخله كامله فيها الحوت. وهنايا كناخذوا الزيت باش كنبقاو ندهنوا يدينا وندهنوا الورقه. هنايا عندي بيضه كامله، وهنايا ذوبت الزبده مع التحميره باش كنبقاو ندهنوا الورقه باش كتعطينا اللون. وهنا عندنا الفرماج غابي، يعني كناخذوا حتى الفرماج وكثروا فيها الفرماج حيت الفرماج كيلذذها. ان شاء الله غادي نبداو نطويو البسطيله ديالنا. نوريكم الطريقه ديال طويان البسطيله. كندهنوا الطاوه مزيان، غير هي الطاوه من الاحسن على انها تكون بحال هذا الشكل فتحه، يعني محلوله، ما تكونش فيها الجناب طالعين بزاف، حيت الا كانوا الجناب طالعين بزاف ما عمركم غادي تحكموا في اللويه ديال البسطيله ديالكم. هنا كنضيفوا الورقه الاولانيه كيف ما معروف، الجهه الحرشه من الفوق، الجهه الرطبه من التحت. كنديروا البيض في الجناب ديال الورقه وكنزيدوا عليها الورقه الثانيه وكنضيفوا البيض وكنبقاو نلصقوا باش الورقه ما كتحلش لينا. كنعاودوا العمليه عاوتاني نفسها، كنضيفوا البيض وكنلصقوا بيدينا. درنا 4 الورقات وعاد ورقه الوسط. دابا غادي نضيفوا الشعريه ديالنا، كنقادوها مزيان باش تجي مقاده، ما تجيش جهه فيها كثيره وجهه فيها قليله. كنقادوها وناخذ الكالامار كندوروه في الجناب على هاد الطريقه.
كنشرح لكم بالتفصيل حيت بغيتكم انكم تشوفوا الطريقه كيف ما صوبناها. ودابا هنا الكروفيت غادي ناخذ عاوتاني ندورو في الجناب هو الاول باش اللي تقطع عليه شي طريف يجي فيه الحوت، ما ياكلش غير الشعريه بوحديتها. ودابا كندورو عاوتاني الكروفيت في البسطيله ديالنا كامله باش كتجي عامره. وتبارك الله راكم شفتوها، يعني 2 كيلو من الحاجه وكيلو كالامار، يعني تبارك الله راه شفتوها شحال عطات. نفس الطريقه عاوتاني كنديروها للميرنا، كندوروها في الجناب كنستفوهم ومن بعد كنديروها في الوسط. دابا كنشدو الفرماج كنعمروها بالفرماج مزيان، انا كنعمرها بالفرماج مزيان باش كتجي لذيذه وبنينه، كاين الفرماج كيعطيها البنه. دابا غادي نبداو نجمعوا فيها على هاد الطريقه. خلاص راه الفيديو راه شارح راسو. كتبقاو نشدو الجناب كنبقاو نجمعوهم وكنبقاو نلصقوا بالزبده، كنبقاو نلصقوا بالزبده والبيض، الزبده والبيض بحال هاد الطريقه اللي كتشوفوا كنديروا. وكنزيروا ما كنخليوهاش مرخوفه، كنبقاو نديروها ونزيروا بيدينا، نلصقوها ونزيروا بيدينا بهاد الطريقه كيف هانتوما، بحال هاد الطريقه اللي شفتوني درت دابا بانت لكم مزيان. كنشدوا الورقه كنبقاو نلصقوا وحده على وحده وكنجروا وكنزيروا. كنديروا الزبده والتحميره والزيت باش الورقه ديالنا كتبقى مقرمشه. ها هي جمعتها. دابا غنبداو نضيفوا الورقه الفوقانيه اللي غادي نبداو نسدوا بها البسطيله. فين ما نحطوا الورقه ضروري ما خصنا نديروا الزبده والزيت باش كنبقاو نلصقوها باش ما كتحلش لينا وما كتجيش محلوله وما كتجيش مرخيه. ضروري ما تزيروها وتجمعوها على هاد الطريقه. غنجيب الورقه الاخرى غنلصقها فوق فين درت البيض ودرت الزبده بهاد الطريقه. ودابا ان شاء الله غادي نبداو نجمعوها. كنبقاو هذوك الجناب اللي خارجين كنبقاو نشدوهم ونخشيوهم من تحت البسطيله وكنزيروا من تحت البسطيله وكنزيروا. على هاد الطريقه هذه. صافي هنا مور ما جمعناها كامله كنديروا البيض في الوجه ديال البسطيله كامله باش كنضيفوا ورقه واحده من الفوق باش كنسدوها كامله. صافي دي اخر ورقه غادي نديروها. كنبقاو في الاخر كنشدو داك الزبده ديالنا وكنبقاو نديروها غير في الطرف ديال البسطيله على هذا الشكل وكنضغطوا عليها باش كتجينا مسطحه وكتجينا كلها متساويه، ما كتجيش جهه طالعه وجهه عامره. ومن بعد كنشدوها كندهنوها بالبيض كامله وعاد كنديروا عاوتاني ديك الزبده وداك التحميره اللي صاوبنا وكندهنوها بها كامله باش كتعطينا اللون. وكنتقبوها، اهم حاجه على اننا نتقبوها حيت لما تقبناهاش غادي